مزيان، زوق تبيع. يعني هل التداول في العملات حلال ام حرام؟ خويا التجارة الالكترونية خدامه في المغرب، ما غنقولكش ما خداماش في المغرب، ولكن اخويا انا عندك الناس العاديين منهم با راه تقولب. انا با ذاك النهار جا عندي تقلب وهضرنا معاه ومشى عاوتاني تقولب. ودابا تسجل لينا هذا ال live يشوفوه ولادنا. شكرا، مرحبا اختي ياسمين. خويا امين، راه هادشي بحال هاد الاسئلة بحال هاد اللعيبة، حيت انا عرفتي تفرجوا فيا اباء وامهات، تيجي شي حنكور يبقى يسبني ما كنقدرش نجاوبو، كندير ديك كيسبني هو انا تندير ليه كاينه. عفا الله عليك خويا امين. واش بصح التجارة الالكترونية محكومة من طرف سياسة الدولة؟ يا اخويا انت اش دخلني انا في هادشي؟ واش دخلني في هادشي؟ اش بان لك في برقلون والاستاذ ديالهم؟ خويا امين الله يحفظك، مثال جيد للشباب. خويا امين الله يحفظك، كيفاش نبدا التجارة الالكترونية؟ خويا التجارة الالكترونية كلشي شتو ولات كيسولني على التجارة الالكترونية، كيفاش ال plan ديال التجارة الالكترونية؟ يوتيوب امير راغب اخويا، راه مجموعة من القنوات. شوف اخويا، شوف الاخوان، مجموعة من القنوات في يوتيوب كيهزوا اللايفات ديالو كيحطوهم، كيهزوا لقطات وتيحطوهم. وكاين دابا كاع des comptes انستغرام، كاينين des comptes كاع تيك توك، راه واحد ال compte تيك توك راه محيح تما لدرجة انهم استضفوني في واحد البرنامج يسحبوا واش انا عندي تيك توك. المهم راه الاخوان راه غادي تلقاو هذاك الشيء. بالنسبة لليوتيوب سير كتب التجارة الالكترونية امير راغب، راه غتلقى كلشي اخويا. تحتاج شي حاجة، شي سؤال سولني في سؤال، انا مرحبا بك، ما عندناش مشكل. كيفاش ندخل الانترنت في حرفه النجاره؟ خويا عندي واحد التجربة مع واحد السيد كيدير ال décoration، غتدخل الانترنت هي اللي غتخليها، اللي غادي تبروموتي بها راسك، اللي غادي تخلي ان هذيك الحرفة اللي كدير، داك les décorations اللي كدير وهذا، غادي تخلي ان الناس يتعرفوا عليها. هذاك المنتوج اللي كتصاوب وكيدوزو غير الناس، يعني الناس ديال الدرب اللي تيقولوا عليك انت نجار واعر، تقول هذاك النجار اللهم بارك عنده خدمة نقية، اللهم بارك décoration كيدير خطيرين، تعرفوك الناس الجيران وتعرفوك الناس اللي في هذاك المحيط. تقدر كاع حتى تكون معروف في المدينة، ولكن اخويا الانترنت غادي تخلي واحد في كازا، غتخلي مسؤول كبير. علاش قلت لك كاين واحد المثال؟ لان واحد السيد اللهم بارك راه ولا تيخدم البرلمانيين وهذا منين؟ الانترنت. ولكن اخويا شوف، ملي نبغي نسوق لهذاك المنتوج ديالي عن طريق الانترنت، سمعني مزيان، زوق تبيع. يعني اخويا ما غاديش تشد لي هذاك ال produit وتصوروا ليا في ال chantier، شاد هذيك الطبلة وحطها في ال chantier وضارب لها التصويره ودير لها sponsoring، تقول لا هادشي ما خدامش. لا، غادي تحط هذاك ال produit في واحد، انت هذاك ال produit كدما بذلتي فيه ديال المجهود وديال الوقت باش تخلق لنا واحد المنتوج اللي جميل، وحطو في بلاصة جميلة، في ديكور جميل باش تقدر تبيع. هكا اخويا تقدر الانترنت تنفعك بزاف في حرفه النجاره. هل التداول في العملات حلال ام حرام؟ والله اعلم اخويا، هذا السؤال سيسول السي رضوان. بغيت نبدا مشروع. الاخوان الله يرحم باكم، نعاودوا نقولوا هذه المسالة هذه، احترموا التخصصات ديال الناس. ملي واحد كيعرف التقنية، كيعرف الاونلاين، بقى سولو في داك الشيء اللي كيفهم فيه، ما تسولوش على الحلال والحرام. راه كاين دابا شيوخ في شكال شباب غيجاوبك، ما تسول ولكن اخويا surtout الله يرضي عليكم، surtout في هادشي ديال الاونلاين سولوا ناس اللي متقفين في هادشي الاونلاين. راه كاينين شيوخ وهذا راه قدام التفكير ديالهم، يعني سول واحد ولد الوقت، عارف تعرف شنو هو dropshipping، كيعرف شنو هي trading، تعرف ال basique، فاهم الاساس، فهمتي؟ واحترموا التخصصات الاخوان. راه بحال هاد الاسئلة اللي تيخليو بعض les influenceurs كيوليو diffamateurs، كيفهم في كلشي، واللي سولتيه تيفهم فيها. غتقول ليه ضرك راسك يقول لك دير مخينزه، دير هادي، دير هادي، دير هادي، هو راه كاع لا علاقة بهذاك الشيء. احترموا التخصصات الله يرحم لكم الوالدين، كنت واحد سولوه في داك الشيء اللي كيفهم فيه. واش مازال كتشوف التجارة الالكترونية خدامه خصوصا مع السوق المغربي؟ خويا التجارة الالكترونية خدامه في المغرب، ما غنقولكش ما خداماش في المغرب، ولكن اخويا انا عندي تحفظ باش انك تجيب قشاوش عاشوره وتبيع فيهم. راه هذا هو التحفظ اللي عندي انايا، انك كتجيب، نقدر نقول لك حتى ال livraison هذا مع السنوات ولات مزيانه بخير، ولكن التحفظ اللي عندي انا في التجارة الالكترونية في المغرب شنو هي؟ هي مثلا تتجيب قشاوش عاشوره تتبيع بهم، لان اخويا هذيك التجارة راس المالك ديالك هو ال client. راه ما يمكنش اخويا حياتك كاملة وانت كدير الاشهار les produits، وال produit اخويا انت براسك بعض المرات كتشد ال produit وكتلقاه لا علاقة وكتبيعو لعباد الله. واش فهمتي؟ هذا هو التحفظ اللي عندي. اما الا كنتي غدير تجارة الكترونية في المغرب بعقلها، يا غتكون تتصاوب produit، يا كت importer produit ب les qualités ديالك ب les standards ديالك، هذيك هضره اخرى. اما خويا كتبيع اخويا في صمته مقطعه، شي داكشي كتشوفو في الفيديو واعر. يعني حنا كنديروه واعر وكتقدم عباد الله. ما كدير اولا كتساهم في تخريب صوره التجارة الالكترونية لدى المستخدم العادي، لانه هذوك الناس العاديين منهم با تقولب. انا با ذاك النهار جا عندي تقلب وهضرنا معاه ومشى عاوتاني تقولب، ودابا راه ما بقاش تيتيق شي حاجة سميتها تجاره. دابا يعني هذاك الاب ديالي اللي هو انسان بسيط في هذا الشيء ديال الانترنت، تيتلاقى مع صحابو في القهوه، اش تيقول له؟ تيقول له وياك غيقولبوك. يعني كاع دابا اش كدير؟ كتخسر صوره التجارة الالكترونية في المغرب. وللاسف الشديد حنا في المغرب اي domaine كندخلوا ليه خصنا نبلبلوها عاد تنتهناو حنا. هذا مشكل عندنا، يعني تتخرب هذا. ومن ناحية اخرى خويا كتبقى تدور في واحد الحلقة مفرغه. ال business اللي ما يكونش عندي فيه راس مال client ما عندي ما ندير بيه. شنو هو راس مالك؟ هو ال client. واش تبقى دير الاشهار، تبقى مقاتل مع فيسبوك Ads كل نهار ساد ليك، ولا AdWords ديما ساد ليك؟ راه هذا هو المشكل. اما ملي تيكون عندك client وسمعه، راه السلام عليكم، ديك الساعة راه ملي تولي عندك سمعه راه عندك راس مال لا مادي. وهادشي اللي كنقول للاخوان، انه حاول انك ملي تبدا في التجارة حاول انك دير سمعه ديالك، حيت هذاك راه هو راس مالك. غادي يشري من عندك ويعاود يشري وي recommander الناس، وهكا غادي تمشي مزيان. شي cours ديال ال IPTV؟ ما كاينش cours ديال ال IPTV اخويا. كاين شي كورسات في الانترنت، ولكن داكشي دوك صحاب اللي كيطيحوا على الموجه، عرفتيهم. خويا امين، بغيت نبدا التجارة الالكترونية ما عرفتش منين نبدا. alors سي امين خويا، بغيت تبدا التجاره، كلشي كيسولني على التجارة الالكترونيه، ما فهمتش اش واقع. واش كاينه شي حاجة تحطات ولا هذا؟ كلشي تيسولني اليوم على التجاره، ما فهمتش. كاينه شي plan، كاين شي plan، كاينه شي مساله. تجارة يوتيوب اخويا، يوتيوب رامي الراغب، راه جاوبت على هذا السؤال.